السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ كي درتو مع هذا الحجر الصحي؟ الله يجعل ربي يبعد عنا هذا الوباء يا ربي في اقرب وقت. اليوم ان شاء الله جبت لكم بسله ديال لاداند، كفته ديال لاداند بالتتبيله ديال الحوت. نشوفوا المقادير، يلا بسم الله. عندنا كيلو ديال الكفته لاداند، قزبور ومعدنوس مهاشي، قوام ديال بسطيله ديال الحوت، ثوم بودره سودانيه، الملح، ضمع ديال الدجاج اختياري اللي بغا يديرها اللي ما بغاش ما يديرهاش، بيضه باش غادي نجمعوا هذيك البسطيله. عندنا هنايا فرماج ديال ساندويتش، ها هو هذا اللي قطعناه على هذا الشكل، طبعناه بهذا الشكل نطبع، ها هو طبعناه بهذا، واللي عنده شي مطبع بغا يطبع به ماشي مشكله. فرماج مثلث حتى هو اختياري، اللي بغا يخدم بهذا يخدم به، اللي عنده اي فرماج اي نوع من الجبن يخدم به يخدم به. الزبده هنايا دوك الباقي، داكشي اللي بقى لينا من الفرماج هذا ديال الساندويتش ما غاديش نضيعوه، غادي نخدموا به. زيت مائده غنحتاجو لها حتى هي واحد شويه منها. الفطر الاسود اللي بطبيعه الحال فزقناه من قبل، غسلناه وفزقناه وخليناه تسقطر من الماء وهاشيناه. هنا شعليه صينيه اللي حتى هي فزقناها من قبل وهاشيناها وسقطرناها. انا كنخدم بهذا النوع ديال الفيرميسيل، هاد الشعليه الصينيه كنفضل نخدم بها انا هي ما كتعجن ما والو، كتبقى مزيانه، ماشي اشهار ولكن انا كنفضل نخدم بها. هنايا عندنا الخص للتزيين والورقه بسطيله باش غادي نجمعوا هاد الورقه هاد البسطيله. دابا اول حاجه بعدا غادي نوريكم كيف قطعت هاد الفرماج، كيف طبعته. عاد غندوزو للطريقه ان شاء الله. ها بحال هكا، اي طبع عندكم يمكن تستعملوه. هذا الشيء ما غاديش نرميوه، هذا الشيء اللي بقى من الفرماج ما غاديش نرميوه، غادي نهاشيوه وغادي نديروه في الحشوه ان شاء الله. ندوزو دابا للطريقه. غادي ناخذ واحد البول، هذه شويه صغيره غادي نديرو هذه من الاحسن كبيره. غناخذوا النص من هذا القزبره معدنوس، النص منه الكثير. هنا تقريبا عندنا واحد جوج قبضات ديال المعدنوس وقبضه ديال القزبور، جوج قبضات ديال المعدنوس وقبضه ديال القزبور. غناخذوا هنايا معلقه ديال هاد التتبيله ديال الحوت، راه كتتباع موجوده، معلقه. غناخذوا معلقه ديال الثوم، ما تكونش عمره، بودره ديال الثوم. اللي ما عندوش بودره الثوم بغا يستعمل ثوم عادي يحكها ويخدم بها. هنايا واحد شويه ديال الحار، ما نساوش بلي هاد التتبيله ديال الحوت تتكون شويه حاره. الملحه حسب الذوق، حتى هي ما نساوش بلي راه دايرين كنور. هنا درت انا نص معلقه ديال بودره ديال الثوم. غناخذ هاد ضمه ديال الكنور حتى هي غادي نفرشتها، غادي نديرها مع هاد الشيء. غنزيد واحد جوج معالق تقريبا ديال زيت مائده ونخدموا هاد الشيء، هاد المكونات نحاولوا
نخدموها مزيان باش تندمج العناصر مع بعضياتها. بطبيعة الحال راه كنذوقوا تبارك الله، راه السيدات كيعرفوا كيف يطيبوا في المنازل ديالهم، كلشي مزيان. هيا هذا صافي موجود. دابا ان شاء الله حنا غطينا المقله تاعنا تسخن، غادي نديرو فيها واحد 2 معالق كبار ديال الزبده. غادو من بعد غادي نزيدو عليها هاد الكفته ديالتنا. بحال هكا باش ما نقصو شويه عليها باش ما تكورش لينا الكفته. بغينا الكفته تجينا كلها مفكوكه ان شاء الله. دابا الكفته تاعتنا ها هي طابت، شتيها كي تجي، ما بغيناش تجينا قاصحه وما نخليوهاش طيب بزاف باش ما تجيش قاصحه في سميتو. ها الكفته دابا غادي نخليوها تبرد. وهنا تبرد، بطبيعه الحال غادي تذوقوها وتذوقوا الملحه واش هي هذيك، والقياس ديال الحار اللي بغى الحار راه كيكثروا، اللي بغى شويه حسب الذوق. دابا الكفته ديالنا غادي نخليوها هنا تبرد. غادي ناخذوا هاد الفيرميسيل كلهما المكونات غادي نديروهم مره واحده. هنا عندنا هاد الفلفل الاسود، قزبره ومعدنوس داك النص اللي خلينا. غنديرو عاوتاني واحد 4 معالق ديال بودره ديال الثوم، تتبيله ديال الحوت حتى هي 4 معالق باش تجينا هاد الشعريه الصينيه حتى هي لذيذه. شويه الملحه ونذوقوا، ما نساوش باللي راه الكاميرا الاولى الكفته درنا فيها الملحه. عندنا هنا شويه الحار، انا مثلا مبغاوش الحار بزاف غندير غير شويه. غنهزو واحد شويه تقريبا واحد معلقه ديال الزبده. غادي نخلط هاد العناصر كلها. مبغيناش نكثروا الزبده بزاف حيت باقي بغينا نديرو الفرماج باش ما تكونش ميدمه لينا بزاف. حنا غادي نشعلوا عليها حتى هي تشحر ونتلاقاو باش نجمعوا الصيله ان شاء الله ديالتنا. دابا بعد ما طابت لينا الحشوه تاعتنا كفته ها هي بردات، والفيرميسيل حتى هي حطيناها طيبناها حطيناها تبرد. غادي ناخذوا هذا الفرماج ديال الساندويتش اللي شاط علينا، غنحاولوا نقطعوه شويه غير هكا، غير شويه ماشي مشكله، غير باش ما يضيع ليناش. وغادي نزيدوه على هاد الكفته.
غناخدو هاد الفرماج، هاد الجبن المثلث. قلت لكم اي فرماج عندكم، اي جبن عندكم يمكن لكم تخدموا به. وغادي نخلطوا هاد العناصر كلها حتى تندمج لينا مع بعضياتها. ما ديروش الفرماج مع الكفته تكون سخونه، حاولوا حتى تبرد لكم هاد الكفته مزيان، عاد نخلطوها. بطبيعه الحال غادي نذوقوا ونشوفوا خاصه مليحه ولا. المهم القياس ديال الزبده ما يكونش، ما تكثروش فيها الزبده بزاف وماشي تخليوها ناشفه. دابا هانتوما شفتوا، ها نحاولوا نديروا القياس تقريبا 2 معالق ديال الزبده كبار كافيين. وكتجي كتجي شاده راسها، والكفته ما تخليوهاش طيب بزاف باش ما تجيش قاصحه. غير شويه تحسوا بها بدات تنشفات، ما بقى فيها والو اصلا، هي راه ما فيها لا ما لا والو، غير ديك الزبيده غير تشرب شويه وطفيو عليها وخليوها تبرد. دابا بعد ما درنا الفرماج الكفته ديالتنا، غادي ناخذوا اللاطه فاش غادي ندهنوا، فاش غادي نديروا هاد السطيله، وغادي ندهنوها كامله باش ما تلصقش لينا. من بعد غادي ناخذوا زلافه غنحطوها في الوسط، هي اللي غادي نخدموا عليها. ناخذوا الورقه ندهنو يدينا شويه ديال الزيت، وغناخذوا الورقه غادي نبدا كنسرحوا وكنخدموا الورقه. دابا هذه الجهه الحرشه وحنا كنديروها الجهه اللي رطبه الفوق. كنحاولوا باش نقادوها ونحطوها فوق من هاد الزلافه. هاد الزلافه هي اللي غادي تشد لنا دائما الجهه اللي رطبه هي اللي كتكون في الفوق. بطبيعه الحال اي حاجه بغينا نديروها راه كتاخذ لنا شويه الوقت وكنعطيوها الخاطر حتى كنقادوها. دابا صافي 4 ديال الورقات اللي درنا على هاد الزلافه، وكنحاولوا نحطوا، نتوما واش واضح هادشي؟ كنظن راه واضح. كنحاولوا نحطوا ورقه فوق من الاخرى، كل ورقه فوق من الاخرى، الورقه الاخرى. انا ما كنحطش بزاف البيض، ولكن الا كانت الورقه شويه عيانه، انا كانت عندي هنا الورقه نقدر نخدم بلا بيض. هاد الورقه هي اللي كتحدد لك شنو. غناخدو هاد لافاخس غنبداو كنديروها هكا، كنوزعوها على هاد الشكل. هنايا حتى كنوزعوها عليها كامله. ما تخافوش منها، حيت تشوفوها هكا تقولوا ما غاديش تقاد، هي راه كتقاد، كتجي مزيانه هكا. انا ما بغيتهاش تجيني عامره بزاف، بغيتها تجي غير في القياس. غنخلي هاد شويه ديال لافاخس اللي بقى عندي، غادي ندير به واحد شويه ديال البريوات نديكوري به هاد السطيله. غناخد هاد الشعريه حتى هي، ها هي بردات، غنحاول نديرها فوق من هاد الكفته باش تجينا الحشوه. حتى نكونوا تناكلوا كتكون الكفته لتحت
وهاد الشعريه الفوق. انا ما درت لهاش لا ملون ولا حتى شي حاجه، بغيتها تبقى هكا باش تبان ليا انني دايره الشعريه. وهاد الشعريه ديال الطروز راه زوينه، كتكون ما كتعجنش، كتبقى مزيانه. حنا من قبل كنا مقطعين الورقه على جوج، هيا انا مقطعها موجدها، بغيت غير نوريكم الطريقه. كنقطعوها هكا وكنخليوها هي باش كنخدمو. دابا كندهنو يدينا عاوتاني بشويه ديال الزيت، وكنحاولوا نجيبو هاد الورقه اللي في الوسط الفوق مزلفه، كنحاولوا نلويوها. ما تخافوش منها، الا شفتوها هكا ما تخافوش منها، غير خدموها وهي من بعد راه كتكون كنتي كتخدمي وهي كتقاد. حنا ما بغيناش فيها الورقه كثيره. هانتوما شفتوا الطريقه. دابا هادو هما الاولين باش كتبداو كتجيبوهم هكا، تدفعوهم لهيه وكتبداو كتجمعوا في هذيك بسطيله هكا بهذه الطريقه. نتوما شفتوا، ما تخافوش منها، غير بشويه بشويه وانتم كتقادوا. الدوره مع هذا القنت وهذا القنت كتحاولوا باش تجيبوها دايره. وهنا بغينا يبقى لينا خاوي، حنا حشنا تما في الوسط يبقى لنا خاوي. هانتوما ساهله، واخا كتبان لكم كندوروا شويه، واخا كتبان لكم دابا ما قاداش، هانتوما غادي تبقاو معايا حتى تشوفوا شنو اللي غادي ندير ليها. هكا دابا بانت لكم هكا، ما تخافوش منها. هي راه ما كتكونش فيها الورقه، ما بغيتش فيها الورقه بزاف، بغيت شويه الورقه. دابا هاد الورقه هادي دائما الرطبه كنديرها الفوق، انا كنبقى غاديه هكا كنطوي وفي نفس الوقت كنجمع. كنخشي هادي لتحت وكندير هكا. علاش انا حطيت هذا البيض هنايا؟ في حاله ما تجمعات ليش الورقه او شي حاجه كنحاول نسد بها. هانتوما كنظن راه باين لكم كلشي واضح. نفس الشيء كنعاود كنطوي الورقه على جوج وكنعاود نحطها تقريبا، كنخلي واحد جوج صباع ولا ثلاثه بين كل ورقه. ها الورقه الاولى اللي حطيت، ها الورقه الثانيه، وكنحاول نقادها هكا. صافي، هذه هي الورقه. ما باقيش دابا هنا، ما باقيش غادي نزيد ليه حتى شي ورقه. دابا البسطيله هي تقريبا قربنا نكملوها، بقالنا غير هذا القنيت غادي نصايبوه. نفس الشيء كنطويو على جوج وكنخشيو الورقه من التحت، كنحاولوا نقادها باش ما تبقاش مجموعه لينا لتحت. وصافي كناخذوا دابا الزيت المائده، ناخذ منها تقريبا واحد جوج معالق مع الهريسه، نخلطوها مزيان. وغندهنوا بها هاد البسطيله ديالتنا. كنتاكدوا بلي كلشي الجوانب مجموعين ومقاده، هي مقاده في الوسط. انا ما استعملتش هنا البيض حيت الورقه عندي زوينه. هاد البيض غادي نستعملو، غندير واحد البريوات ان شاء الله نعمر بهم هنايا وغنستعملو. دابا غناخد هنا هادي غنبقى كندهن هكا بهاد الطريقه، هاد الشكل. كنفوت وحده كنعاود كندير الاخرى، كنحاول نقاد انا القياس.
وصافي. وغندخلها طيب، غنبيكيها باش ما تديرش ليا، ما تنفخش. بعد ما طبت لينا بسطيلتنا، ها هي درنا فيها الخس في الوسط، ودرنا بريوات زيناهم بها، وفخوماج اللي قطعنا. وبصحه والراحه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش ديروا لي لايك وبارطاجيوه. شكرا.